تعلمنا الحين شلون من قائمة الجرافيكس نضيف الشيبس واللاين الايكون الفوتو الفوتو فار. الحين راح نتعلم شلون ان نضيف نص جديد. ممكن ان ما يكون عندي مثلا نص واحنا نضيف النص. في عندنا هني التكست، اذا ضغطنا عليه راح يطلع لنا اشكال منسقة ممكن ان احنا نضيفها. ممكن ايضا راح يطلع معانا تكست أشكال على الكلام جاهزة ممكن إن إحنا نستخدمها في شغلنا. وأيضا عندنا أكيد أشكال عديدة. ندور على مثلا مستطيل يناسب الكلام اللي بنحطه. بنذكر في البلوك الثاني ان المياه تغطي تقريبا اكثر من 70% من سطح الارض، فندور تنسيق يناسب. ممكن ان نستخدم هذا التنسيق. نغير مكان الشيب نخليه بالهني. نغير في حجمه، نكبر شوي في حجم المنطقة. ممكن ان نحطه في مكان بحيث انه يعطينا التوازن، واطار ابيض كنا في ظل ابيض. نكتب هنا العبارة water covers 71 of the earth surface. طبعا نحاول كثر ما نقدر ان العبارات اللي نختارها هني طبعا اذا نبي الاشكال الموجودة ممكن ان نختارها وعلى طول عليها نضيف، بس بما ان ضفنا تلقائي ممكن ان نختار هذا نسحب نحطه. ممكن ان نحذف الزائد. ننسق اختار نوع الخط المناسب. في عديد من أنواع الخطوط، مثلا نختار هذا الخط. نكبر من حجمه. طبعا عندنا هذه الخيارات إلى الآن غير مفعلة، ممكن أن تتفاعل معنا بعدين. هي طبعا هذا لليمين، الوسط لليسار، و
بالضبط راح نختار ضغط بالنص. هذه الطريقة نضغط سيف عرفنا الحين شلون نضيف الصور والفورمال والأيقونات وعرفنا ضفنا هذا. عندنا هني نسبة معينة ممكن ان نحولها بشكل بياني او برسمة بيانية نسبية. فعندنا هني أيقونة تولز إذا رحنا عليها تعطينا 3 خيارات اللي هي التشارتس والمابس والفيديو. تشارتس اللي هي الرسومات البيانية أو المخططات إذا ضغطنا عليها راح طبعا قبل لا نختار أي أمر جديد لازم إن نحدد الأريا اللي إحنا راح نشتغل عليها، البلوك اللي إحنا راح نشتغل البلوك اللي نشتغل عليها. فطبعا قبل شوية ما كنت محددة فيقول بليز سيلكت أتراكت بلوك، فطبعا إذا اخترنا وضغطنا اختار مثلا هذه البلوك نضغط على التشارت طبعا راح تطلع لنا هذه القائمة اللي تتيح لنا العديد من الأشكال والرسومات البيانية طبعا بأشكال مختلفة، سواء كانت في أعمدة أم في أشكال أعمدة مثلثية، في أشكال أعمدة أفقية أو طبعا بالطول أو بالعرض، وفي عندنا على شكل مخططات سهمية بأشكال متعددة، على شكل نقاط، على شكل دائرة، على شكل طبعا هم دائرة بس بشكل مختلف آخر، بشكل على أعداد مثلا إذا في أعداد بشرية أو في أعداد معينة. طبعا عندنا الأشكال متعددة وعديدة، وهم في على شكل نسبة مئوية. إحنا طبعا أنا راح أحتاج إني أحطها على شكل دائرة، أبيها تكون واضحة لي في شكل دائرة. فطبعا عندي هذا أكثر من اللي أنا محتاجته. إحنا قلنا إن نسبة المياه على الأرض 75، إذا النسبة الباقية من 71 اللي هي 39 هي نسبة الأرض، فنحذف النسب الزايدة نحذفها عشان نقدر نشتغل. نحط النسبة الأولى اللي هي 71%، 71 عفوا لازم 71%، هي طبعا عندنا النسبة المتبقية اللي هي نسبة الأرض اللي هي 29. طبعا هني نكتب طبعا عندنا هنا نسبة المياه، وهنا عندنا نسبة الأرض اللي هي ثابت. طبعا بيك توتشارت تدعم اللغة العربية، بس أنا حبيت إنه يكون موضوع بحثي في اللغة الإنجليزية، فاخترنا إحنا هذا. ممكن نشوف شلون يطلع معانا.
بس في خطأ حصل معي. طبعا بهذا الشكل حصل معنا، ممكن نشوف شلون طلع معنا بالمثلث وبالدائرة بالنسبة للمئوية. طبعا انا راح اختار هذا الشكل بما انه واضح، راح نكتب طبعا هني نكتب العنوان التايتل اللي بنحطه على الرسم البياني، نكتبه مني chart title. مثلا راح اكتب راح نكتب التايتل water and Land rate. ممكن مثلا ان احنا ما عجبنا اللون الاعتيادي او المحطوط عندنا، ممكن ان من خلال هذه الايقونة اذا ضغطنا عليها نختار الالوان اللي نبيها. مثلا اللاند نبيها لون بني، عفوا الووتر لون الازرق، ناخذ لون ازرق، واللان نبيها بلون مثلا بني او درجة جديدة، نبحث عليها شوية. ناخذ مثلا هذه الدرجة، طلع عندنا هني اللون اللي نبي. طبعا هني يقول لنا التكست كولر شنو نبي، مثلا لون العناوين الجزئية للمخطط السهمي، مثلا أنا بختار جري، مثلا نختار الوايت، طبعا ما راح يبين معانا لأن خلفية. أوكي بلاك. هني طبعا التايتل كولر اللي هو العنوان الرئيسي، أنا اخترت أبيض بالأول فما صار معانا، الحين مثلا نختاره بلاك، كذي تكون غيرناه حسب الشكل اللي نبي. خلصنا خلصنا. طبعا هني عندنا هني مكان التايتل نبي اعلى اعلى المخطط او اسفله، مثلا احنا نبي توب. اوكي هني طبعا اذا كان لون واحد، هني طبعا اذا اكثر من لون، بما ان احنا عندنا مقارنه بين شيئين، هني ممكن اذا كنا نبي نضيف صور. اوكي الحين خلصنا من مخططنا، نضغط على insert chart راح ينضاف معانا نفس ما قاعد نشوف، ينضاف معانا بالاريال اللي احنا كنا محددينها. نحذف النصوص الزايدة اللي احنا ما نحتاجها، ممكن هذه هم ننزلها تحت. نحذف النص الزايد، نكبر في حجم المخطط، ممكن ان احنا ايضا نغير طبعا اذا حبينا ان